بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أخواني المشاهدين، اليوم سنشرح عن كيفية قراءة المخططات للسيارات في هذا البرنامج اسمه كارلين. وهذه الواجهة الرئيسية للبرنامج. والمخططات السيارات الوايرن دياجرام هي من أفضل المهام الذي يحتاجها مهندس السيارات. هذه الواجهة تخبرك على أن تختار أي شركة تحتاجها أنت. مثلا الحين تويوتا، بعدين تختار اسم الموديل، الهيلوكس. بعدين الآن يختار لك اختار سنة الصنع لموديل هيلوكس. مثلا الحين 2004. أتى هذه الملفات إن شاء الله ندرس كل ملف عنه وترجمته بالتفصيل الممل. General Information هي معلومات عامة. How to use this manual، يعني كيف استعمال هذا المانيوال. Connector list، يعني الوصلات، وش من فيشة، وش رمزها. Electric wiring dooring، يعني موقع السلوك والفيش في السيارة. جوال واحد، الدوري، يعني نحاول موقع الفيشة حقهم. إن شاء الله نجي كل هذا بالتفصيل، بس أولا نفهم الكلمات الإنجليزية. overall EWD electric all drive، يعني جميع المخططات السيارة. مثلا الحين رقم 1، هذا المخططات إن شاء الله. شوف في صفحة في رأس الصفحة، تشوف الموضوع عن هذه الصفحة، إنها إيش starting، على إنه إيش هذا الدائرة حق السلف. تمام، دائرة بدء التشغيل، هذا هو السلف. تمام، هذا يجي من خط من هنا إلى الكتة، اسم الكتة ST really، يعني starter really. تمام، الباور سورس يعني مصدر الطاقة. هذا فيوز عمومي وقوته 30 أمبير. بالأول نتعمق في الرموز، بعدين نتعمق في المخططات عن كيفية المسار الدائري للدوائر. هذا وشو حقه، هذا الباور سورس. تمام، انجن كنترول، هذا المتحكم بالمحرك، يعني ECU. انجن كنترول نفسه، هذا هو ECU الانجن. اما هذا E5A وE6B، هذا اسماء الفيش. تمام، اما هذا الرمز
هذا الرموز 1 2 3 على حسب التصدير، يعني على حسب الوقت التصدير، إن شاء الله بنتعمق له بعدين. وهذا الرموز إن شاء الله ألقيها. تمام. طيب هذا شو هذا الرمز؟ دايود مشع، مثل الطبلون. إذا شفت الطبلون فيه لمبة، هذا اللمبة من نوع دايود مشع، وهذا كذلك طبلون مشع. وهذا كومبينيشن متر، يعني الطبلون كومبينيشن متر الطبلون. هذا الشيك انجن، وهذا الجلو يعني الحمايات او السخانات تبع السيارة الديزل. هذا لمبة الجلو، لمبة السخانات هذه، وهذه اللمبة حق الشيك انجن. هذا كذلك الانجن كنترول. انجن كنترول هي من افضل المخططات. انجن كنترول هذا انجن امبلايزر سيستم. هذا نظام منع السرقة. هذا ACT. هذا شفت ترانسميشن كنترول ECU. هذا الكمبيوتر الذي تبع ناقل حركة، ترانسميشن ناقل حركة. هنا ترانسميشن كنترول سويتش. هذا سويتش SW سويتش. هذا مفتاح التحكم بالترانسميشن بناقل حركة، التحكم بغلق العمود أو الشيف. شوف مثل هذا الحين R خلفي، والدي أمام، والدبل هذا للمرتفعات ال. هذا يد التعشيق. هذا السويتش التي موجود في تحت عصا التعشيق للأوتوماتيكي. هذه هي هذا الدبل الرباعي. هذا الهيد لايت، اللمبة الأمامية. العنوان، نقرأ العنوان المخطط. عنوان المخطط أول شيء على نتأكد على أن احنا في المخطط الصحيح، ضروري أن نقرأ العنوان. هيد لايت.